بسم الله ما شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الإخوة الأفاضل، بالبركة على خويا تاع زرالدة، الله أعلم، مع الماء. هيا كملت السلعة تاعك كيما وعدناك، إن شاء الله راح تكون تحفة، راح تحطها في الدار تترشق. خويا العزيز، على بالي ضيافك كاع راح يسقسيوك منين شريت هذا الصالون. صالون خرج لك تحفة. من الفيديو هذاك اللي فات اللي درناه كاين les commandes ما شاء الله على جال الصالون هذاك الاول اللي درناه فالونس. اللي عجبته الخدمة وعجبو ال finition عند كايا ماب، ما عليه غير يتصل بالارقام الموضحه. وبالبركه على خويا، ان شاء الله تربح علينا ونربحوا عليك، والى الملتقى في فيديو اخر ان شاء الله. هاي السلعة يمدي ماريا دوكا الخونه تاع معالمه، ربي يحفظه ان شاء الله، ربي يحفظ له الام نتاعو، خاطر الام نتاعو هي اللي شافت la publicité تاعنا ونصحت وليدها، قالت له نصحك تجي تروح تشري من عند كايا ماب. على كل حال هما داروا كيما قال لي هو، قال لي درت l'Algérie complet. لو يسمع فيا يكتب لنا commentaire، يكتب لنا تعليق. قال لي باش جيت ليك، قال لي الواقع، قال لي والله العظيم شفت، قال لي درت الجزائر complet، قال لي ما صبتش finition كيما صبتو عندك. اللهم لك الحمد والشكر. نهار اللي لحق الصالون قلت له est-ce que كيما هدرت انايا في الفيديو شفت الصالون تاعك؟ قال لي ولا غير اكثر، قال لي العكس، قال لي ما يبانش في الفيديو مليح كيما شفتو قدامي. قال لي نهار اللي شفتو قدامي ما شاء الله. دع علينا صالون واحد واسمه غوتشي، هذا صالون زاوج، ان شاء الله يعجبك، وان شاء الله نزيدو نفرحوك ونفرحوا لك الحاجة تاعك، وبالتوفيق ان شاء الله، وان شاء الله نربحوا عليك، والى الملتقى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.